من جديد تحية كريمة لحضراتكم مشاهدينا. عندما نقول وزارة الموارد المائية والري، أول ما يتبادر إلى ذهننا ملف حوض النيل والتعاون مع دول حوض النيل وسد النهضة، رغم أنه قضية المياه في مصر بتضم العديد والكثير من الملفات المهمة التي لا تقل أهمية أبدا عن ملف سد النهضة الذي ربما يعتبر هو الملف الأهم والأبرز في الوقت الحالي، ولكن أيضا هناك ملفات مهمة فليس هو الوحيد، هناك ملفات أخرى. ملف التعدي على نهر النيل وجهود وزارة الموارد المائية والري في التصدي مع باقي الأجهزة المختلفة للحفاظ على نهر النيل. تحسين الموارد المائية في ظل ما يقال أن مصر مقبلة على فقر مائي بحلول 2020 أو 2025. التغيرات المناخية اللي بيعيشها العالم كله طبعا والمنطقة العربية، بالإضافة إلى التلوث، سوء استخدام الموارد المائية، عدم وجود وعي وجود هدر كبير جدا من مياه النيل، كلها مشكلات متعلقة بقضية المياه في مصر، وكلها ملفات بتعمل عليها أيضا وزارة الموارد المائية والري، وعلى رأسها دكتور محمد عبدالعاطى وزير الموارد المائية والري، وهو ضيف هذه الحلقة من صباح الخير يا مصر. مرحبا بحضرتك سيادة الوزير في هذا الصباح. أول حاجة، تقييم حضرتك للوضع المائي لمصر، حضرتك إزاي شايف بشكل عام قضية المياه في مصر؟ يعني حضرتك توصف لنا في أرقام المياه في مصر. المياه في مصر، لو اتكلمنا عن المياه في مصر نتكلم عن البصمة المائية المصرية. البصمة المائية المصرية يعني إيه؟ يعني أنا كمية المياه اللي أنا محتاجها النهاردة عشان أعمل اكتفاء ذاتي كامل من الأغذية. البصمة المائية المصرية النهاردة 110 مليار متر مكعب مياه، يعني إن إحنا محتاجينه عشان يبقى عندنا أمن غذائي كامل 110 مليار متر مكعب مياه. طب إحنا بنكفيهم إزاي؟ بنستورد نقول عليهم المياه الافتراضية في صورة منتجات زراعية أو قمح أو أي منتجات زراعية. لو إحنا زرعناها في مصر هتستهلك 30 مليار متر مكعب مياه. يبقى إحنا بقينا من 110 كام؟ 80. ال 80 دولت بيجي لنا من نهر النيل 55 ونص، وبيجي لنا من مياه جوفية، والساعتين اللي هم المطر اللي بينزلوا كل سنة أو كام ساعة يعني اللي في السنة في الساحل الشمالي بنوصل 60 61 62. طب الفرق بقى بين ال 80 واللي بيجي لنا حوالي 20 مليار متر مكعب. 20 مليار متر مكعب احنا بنقول ان احنا عندنا في مدرسة الري المصرية، واحنا فخورين بيها كلنا مصريين، مش اللي عاملين في وزارة الري بس. ليه؟ احنا الكمية بتاعت المية دي طبعا الناس مش حاسة ان هو العجز دوت ازاي بنغطيه. بيتغطى ببساطة بإعادة تدوير المية، إعادة تدوير المية الصالحة. عشان كده بنقول إيه؟ بنقول لو أي تلوث حصل في المجاري المائية هيزود العجز عندنا. عشان كده بنقول لكل الناس لازم نحافظ على المجاري المائية من التلوث، نحافظ عليها من التعديات، لأن أي تلوث في المية مش هنقدر نعيد استخدامه، وبالتالي يبقى عمل لنا مشكلة في توفير المية لكل المستخدمين. مين مستخدمين المية بقى؟ من اول الكهرباء اللي بنولدها من السد العالي، محطات الكهرباء اللي على النيل، محطات ميه الشرب، السياحه عشان البواخر تمشي في النيل لازم يبقى فيه منسوب معين، الزراعه طبعا مستخدم اساسي للميه. طيب عشان نوصل بقى الميه لكل الناس وتوصل لمصر كلها، في شبكه من الترع والقنوات والمصارف بتتخطى ال 55,000 كيلو متر. 55,000 كيلو متر. احنا شبكة عنكبوتية بنشبهها دايما بشبكة الشرايين والأوردة في الجسم. الشرايين القلب بيضخ، لو شبهنا السد العالي بالقلب بنطلع المية من السد العالي بتمشي في الشرايين اللي هي النيل والفروع والترع والمسائي عشان توصل لكل المستخدمين في مصر، من أول أسوان لحد آخر نقطة في مصر في اسكندرية أو في البحيرة أو آخر نقطة في الدلتا. طب عشان نعمل كده لازم المجاري المائية ديت لازم تكون مفيش عليها تعديات، ما يكونش فيها تلوث، يكون القطاع المائي كافي. لأن بنشبهها لو أي جزء، يعني احنا الجلطة في الجسم بتحصل ازاي؟ لو في شريان اتسد بيعمل أزمة في بقية الجسم، وممكن لو ما لحقناهاش بالظبط ده التعدي، بشبهه بالجلطة اللي بتحصل في الجسم بتشيل الجسم كله. فعشان كده التعدي ده ملف اساسي وعلى اولويات الوزاره. ببساطه الارقام واضحه، اللي هي 110 مليار بنجيب منين؟ بنصرفهم ازاي؟ زي ميزانيه اي بيت. طيب هي كانت الميه دي
لما كان عددنا 20 مليون او 4 مليون كمان، مش 20 مليون، لو اتكلمنا من 200 سنه ولا حاجه كان تعدادنا اقل من 10 مليون مثلا، او في حوالي ال 10 مليون. ما بقينا في قبل ال 59 حاجه و20 مليون، دلوقتي 91 مليون. كمان 14 سنه هنزيد 40 مليون، كمان 34 سنه هنزيد 60 مليون عن النهارده. يعني بنتكلم على الاقل نبقى 150 مليون. فلازم نشتغل كلنا عشان الميه المحدوده اللي عندنا لازم تكفينا. عشان تكفينا يبقى لازم كلنا نتعاون في اداره الميه ديت، مش وزاره الموارد المائيه بس، ولكن كل واحد في الشارع، في الغيط، في المصنع، لازم يبقى عندنا الوعي الكامل علشان نحافظ على الميه دي. أول ملف هنبدأه مع حضرتك طبعا بالتأكيد هو ملف مهم جدا، وهو ملف التعديات على نهر النيل وما تقوم به وزارة الموارد المائية والري في إزالة هذه التعديات، خصوصا بعد 2011 كانت الأرقام مخيفة ومرعبة. سواء وزارة الزراعة كان لديها تعدي على الأراضي الزراعية، وحضراتكم في وزارة الموارد المائية والري كان لديكم تعديات بأرقام مهولة على نهر النيل. اسمح لنا سيادة الوزير بس نعرض جانب من إزالة هذه التعديات، نعود بعده لنبدأ هذا الملف مع حضرتك. ما تعرفوش ان في ازاله؟ ما تعرفوش انت كاتب اقرار 51 محضر، كاتب اقرار ان هو انت مقدم اقرار ان انت هتزيل خلال شهر ولم تقم بالازاله عشان ما تقلبش الحقائق. لا مش لا يا فندم، ولا مقدم بحق الدوله زي ما علي الوزير قال، حق الدوله يا فندم قدامك القانون موجود. لو ما قلتش لا انا قلت الخطوط القانونيه زي ما احنا سلكنا الطرق القانونيه في الازاله. حاجات يعني اتباظت واتبهدلت على اساس صعبان عليك المبنى ده كله. صعبان عليا ده عشان حق الدوله ما تترك فيه. لا انا مش صعبان عليا دي عشان احنا غلطنا ونثبت خلاص. سيادتك تيجي الحاجات اللي تحت هي اللي كنا بنتكلم فيها في المشروع، بس دي اللي بقولها لسيادتك عليها. الحاجات اللي كلها اللي بقت تحت المطبخ والمليون دي يعني ديت من الحق الناس اللي يقول لك طلع من الساعه 7 ومن طلع في موظف بكذا اسره بياكلوا عيش هنا اهو. بس دي اللي بنطلع بيها حضرتك، لكن الهدم ما بقاش يعني بالعنف ده حضرتك. بس لا هو البنى كان بالذوق. لا رضا جمال عمر حضرتك صح، ما اقدرش اقول فيها يا فندم غلط. انا ما اقدرش اقول فيها غلط. انت عارف لو انت لغايه شدود النيل وواقف انت جيت وقلت لك انا يوم كذا حاجه شيء رادم في النيل نص فدان، ده انت بتردم النيل مصر زي بتقول السائل ده غلط. مرة ثانية عودة إلى ضيف الاستوديو سيادة الوزير دكتور محمد عبدالعاطى وزير الموارد المائية والري. زي ما شفتوا حضراتكم في التقرير سوي المبنى بالأرض، لم يكن كما كان بالسابق إزالة جدار بعد يومين بعد أسبوع بعد شهر يعود هذا الجدار كما كان مرة أخرى ويبقى الحال على ما هو عليه. ملف التعديات على نهر النيل واحد من أهم الملفات اللي بتعمل عليها وزارة الموارد المائية والري. حضراتكم في الوزارة كيف كان الحال لما حضرتك توليت هذا الملف منذ توليك المنصب، وماذا الى ما انتهيتم عليه الان؟ انا بس حابب اعلق على الحاله اللي حضراتكم عرضتوها ديت. الازاله دي تمت يوم الاثنين الماضي، يعني الاسبوع دوت او الاسبوع اللي فات بقى، لو النهارده نهايه الاسبوع يوم الاثنين. انا بالمناسبه ديت انا بشكر سياده محافظ المنيا لانه عارف معنى النيل والرقابه الاداريه. الرقابه الاداريه ومحافظ المنيا عملوا جهد كبير قوي في معاونه في هذه الازاله، وانا تعمدت ان انا والمهندس صلاح عز رئيس قطاع حمايه النيل تعمدت ان انا ما اروحش، لان الوزير مش هيعمل كل حاجه، لا في مسؤول، وهو المسؤول هو الوزير في مكانه. رئيس قطاع حمايه النيل انا بقول له كل واحد في مكانه، هو الوزير في مكانه، وهو ده شغله وشغل المجموعه كلها. انا بحب اشكرها، ودايما قلنا المتعدي هيندم مهما طال الزمن. الحاله ديت بتقاوم ولم تفلح، ولكن في اصرار من الدوله على تفعيل القانون. نتيجه للازاله دي ايه؟ في 4 حالات في المنيا قدموا تطوعي مخالفين ان هم هيزيلوا بنفسهم. احنا بنقول القانون اعمى، ما بيشوفش الا المتعدي، ما بيشوفش هو مين، ما بيشوفش هو يعرف مين، ما بيشوفش علاقاته ايه. لو حاجه فشلنا ان احنا ننزلها النهارده هتتزال بعد كده.
دي رساله بقولها لكل المتعدين: زيل بمزاجك، بدل هتتزال هتتزال، ونفسنا طويل ان شاء الله 100 سنه. طبعا الحاله بتاعت لو قلنا بعد الثوره بعد 25 يناير حصلت تعديات كتير، طبعا حصل انفلات امني وحصل يعني الدوله كانت بعافيه. للاسف الجشعين اللي هم قله في مصر، انا بقول قله، الاغلبيه من شعب مصر شعب محترم مسؤول بيخاف على بلده. المخالفين دول قله. حصلت حوالي 50,000 حاله تعدي. 50,000 حاله تعدي يعني 10 اضعاف ما قبل الثوره. ومستمرين كانوا، ما زالوا مستمرين، بس احنا في نفس الوقت مستمرين في الازالات. احنا الازالات تعدت لحد النهارده داخلين في 11,600 حاله. وباذن الله هنفضل ورا الازالات ديت لحد ما ننزلها مع الوعي. يعني احنا بنعمل حملات اعلاميه، بننشر الوعي وبنطبق القانون، وهنطبق القانون على اي حد هيخالف القانون. وزي ما بقول دايما ان اجلا او عاجلا اي مخالفات هتزال. ليه؟ احنا قلنا في بدايه الحلقه لو جزء انسد، شريان اتسد في الجسم بيعمل جلطه، فده ردم في النيل وتعدى على النيل. لو حصل اي طوارئ وحبينا نضخ كميه ميه زياده علشان يا اما نغسل النهر، او حصل مشكله في منشأ وعايزين نفضيه علشان نعمل له صيانه، او اي مشكله اي طارئ، هيحصل انسداد في النهر نتيجه ان انا ضيقت قطاع النهر. وبالتالي لما بضيق قطاع النهر بيحصل جلطه في السيستم، ما بتوصلش الميه بقى كمان لايه؟ للنهايات اللي هي اهلنا المزارعين بيشتكوا ان الميه ما بتوصلهمش. ليه؟ لان في ناس غير مسؤوله مش عارفه اهميه ان انا احافظ على مجرى نهر النيل. مجرى نهر النيل واللي هو الفلاد بلين او المنسوب اللي هو يعني مش مجرى نهر النيل القطاع اللي ماشي فيه الميه بس، ولكن في قطاع خارجي كمان على اساس ان لو حصل اي كميات ميه زياده طلعت نتيجه فيضان عالي، نتيجه طوارئ، نتيجه اي حاجه، لازم القطاع كله يستوعب كميه الميه دي. ملف تحسين الموارد المائية واللي حضراتكم أو قطاع التخطيط تحديدا في وزارة الموارد المائية والري بتعمل عليه، والمواطن المصري هو بينصب عليه الاهتمام الأكبر في قطاع التخطيط. ويمكن في الفترة الأخيرة لاحظنا حملة إعلانية ودعائية من وزارة الموارد المائية والري بتوعي المواطنين بكيف يرشد ويحسن من استخدام المياه، كيف يكف ويتوقف عن بعض الإهدارات وبعض الممارسات الخاطئة. هل حضراتكم شايفين الحملة الدعائية أو الإعلامية وحدها كافية، ولا هناك محاور أخرى حضراتكم بتشتغلوا عليها إلى جانب؟ لا، هي في محاور كثيرة، جزء منها الحملة الإعلامية. طبعا لو اتكلمت عن الحملة الإعلامية بنقول إن في توعية، وبعد التوعية في قانون وفي تفعيل القانون. بس لازم الناس تبقى عارفة إن أنا لما بطلب زي التعدي كده، ليه أنا بزيل التعدي؟ ليه بضرب على ايد المخالف والمتعدي؟ علشان مصلحه بقيه الشعب، مصلحه الاغلبيه. نفس العمليه الحمله الاعلاميه في توعيه. وانا سعيد وانا في الاستوديو ناس بيقولوا لي انا وانا جاي شايف واحد ماسك خرطوم وحد بيتخانق معاه بيقول له حرام عليك الميه دي. فدي نتيجه مباشره للحمله اللي هي التلفزيون المصري. بالمناسبه دي انا بشكره جدا، كل القنوات والاذاعه المصريه، لان هم متبنيين الحمله ديت وبكل قوه متحمسين ليها. فانا بشكركم كلكم يعني في برنامج صباح الخير يا مصر. المحاور بقى المختلفه لتناول توفير الموارد المائيه لكل احتياجات مصر في محاور كتير قوي. يعني اول محور التنميه، احنا عايزين ننمي ساحل البحر الاحمر وساحل البحر المتوسط، بس ما عندناش ميه ان احنا نوصلها للاماكن دي. فالدوله قررت ان لازم التنميه في المناطق ديت توفير الموارد المائيه تبقى اعتمادا على تحليه ميه البحر. ان احنا الميه اللي عندنا يا دوب بتكفينا وبنصارع عشان تكفينا. هل تاخرت مصر سياده الوزير قليلا في مجال تحليه مياه البحر؟ والله لا، انا مش عايز اقول، احنا المهم نبتدي. اول ما نبتدي يبقى ما تاخرناش، هنلحق. ده محور. المحور الثاني في خطه قوميه عامه للدوله. الاول كان في خطه لحد 2017 تخلص 2017، الخطه اللي تليها لحد 2037 بتعمل الاتحاد الاوروبي هذه الخطه. ايوه بالظبط. الخطه ديت محاورها ازاي نوفر الميه في ضوء زياده
السكان وفي ضوء زياده الاحتياجات ازاي نوفر الميه دي. مش كده وبس، احنا شغالين مع المحافظات، كل محافظ بيبقى فيه لجنه للموارد المائيه، بنعمل خطه على مستوى المحافظه باذن الله. على نهايه السنه دي انا مدي للمجموعه اللي شغاله كده مهله لحد اخر السنه دي، يبقى في خطه لكل محافظه، وفي كل الناس اللي مشاركه، المستخدمين الميه او ستيك هولدرز او بنعمل مساك المؤثرين في القرار، اعضاء البرلمان، المجالس المحليه، الفلاحين، المحافظ، المجالس، كل الناس بتوع الري، بتوع كل المستخدمين يبقوا جزء في اللجنه دي برئاسه محافظ الاقليم، بيعرف الميه اللي جايه له واستخداماتها ايه، وايه الحدود بتاعه استخدام الميه ديت، مصادر التلوث، التعديات، بحيث يبقى كل محافظه فيها خطه، الخطه دي بيتابعها المحافظ، خطه تنفيذيه وكل الجهات بتتعاون فيها، الشعب والوزاره، بحيث تنفذ ويبقى في متابعه ليها وفي تحديث للخطه دي. ده محور تاني. الحاجه الثالثه اللي اتعملت اللي هي منع تصدير الارز. منع تصدير الارز، الحكومه اصدرت قرار بمنع تصدير الارز بتاتا. ليه؟ لان كان الناس بتخالف ويقول انا هدفع الغرامه بتاعه تبديد الميه ونصدر الرز اكننا بنصدر ميه واحنا عندنا مشكله ميه، فاتمنع تصدير الرز. فوق كده كمان احنا التصميم بتاع السد العالي ان احنا كنا نزرع 700,000 فدان ارز فقط. طبعا كان بيطلع مليون ويعدي المليون. السنه دي باذن الله او السنه الجايه الموسم زراعه الارز اللي جاي هيبقى 700,000 فدان بس، وكل الجهات اشتركت فيها سواء الزراعه، وزاره التجاره والصناعه، وزاره الحكم المحلي، المحافظات، ممثلين المحافظات. ليه؟ احنا بنزرع في المحافظات الساحليه لان في تداخل بين ميه البحر والميه الجوفيه بتاثر على نوعيه الميه، فلازم نزرع ارز في المحافظات الساحليه دي علشان نمنع تداخل ميه البحر مع الميه الجوفيه بتاثر على نوعيه الميه. فباذن الله برضه ده هيبقى فيه توعيه هتنزل. خلاص هو تقريبا بعتناها للتلفزيون علشان الناس تبقى عارفه ان المحافظات فيها زراعات ارز والمخالفات هنعمل فيها ايه، والغرامات اللي هتطبق. اول حاجه هيبقى فيه ازاله، مش هيبقى فيه هزار في الموضوع ده، وفي نفس الوقت هيبقى فيه غرامات تبديد ميه، ومفيش يعني تنازل ان هي الغرامات دي تحصل. ليه؟ لان هو بيأثر على ناس تانية. ده جزء تاني. الجزء الثالث اللي الوزاره شغاله فيه اللي هو العمل على محاصيل، ايجاد محاصيل يعني قليله استخدام الميه، استهلاك الميه او بتنمو في فتره قليله. واتعملت تجارب في بعض المحاصيل، ان شاء الله التجارب دي لو اثبتت نجاحها هتعمم بحيث ان انا بقلل في استهلاك الميه في المحاصيل المستهلكه للميه. في كمان محاصيل تتحمل الملوحه، بحيث ان انا اطور البحث بتاعي ان انا اشوف محاصيل تتحمل الملوحه. طبعا في معالجه الميه من التلوث، وده اتعمل تجربه ان انا ميه الصرف اللي هي الملوثه جدا بعديها على حاجه اسمها الاراضي الرطبه، ان انا بحط بعض الزراعات اللي هي بتكون حواليها بكتيريا، البكتيريا دي عندها قدره على قتل الفيروسات في الميه وبتنقي الميه بحيث ان انا بتطلع ميه اعرف اعيد استخدامها تاني. فاحنا مهتمين جدا بمعالجه الميه سواء من خلال وزاره الموارد المائيه والري او من خلال وزاره الاسكان اللي هي مسؤوله عن ميه الشرب وميه الصرف الصحي، معالجه ميه الصرف الصحي. بتتعاون الحكومه بحيث في برنامج كبير جدا ان هو السنه دي باذن الله او في خلال فتره يعني قريبه مش بعيده هيبقى في تغطيه لحوالي 32% من قرى مصر بخدمات الصرف الصحي. ليه؟ لان الميه ديت بالنسبه لنا مورد، لازم نحسن نوعيتها وننقيها علشان نقدر نعيد استخدامها في الزراعات المناسبه ليها. مش كل الزراعات تصلح ليها، لازم كل زراعه ليها نوعيه ميه مختلفه، فكل الزراعه المناسبه لكل نوعيه ميه هنعيد استخدام الميه. ده جزء. الجزء اللي بعد كده ان احنا شغالين في تحسين كفاءه الري والري الحديث. احنا الكفاءه لو قلنا على الكفاءه بتاعت استخدام الميه في مصر نقول الكفاءه الكليه، الكفاءه الكليه من اعلى الكفاءات في العالم. ليه؟ لان احنا بنركز قوي على اعاده استخدام الميه عشان نوفي الفجوه المائيه اللي عندنا. انا قلت بنعيد استخدام حوالي 20 مليار متر مكعب، فبيقولوا على مصر يعني اللي هي بطلة العالم في اعاده استخدام الميه. فتحسين كفاءة استخدام الميه، بالرغم كده احنا عندنا طموح نحسن كفاءة استخدام الميه، ندخل نظم الري الحديثة. في عندنا
محافظات فيها ازمات ميه. اهلنا في الفيوم امبارح عندي فلاحين، وتقريبا كل اسبوع اسبوعين في المحافظات اللي هي السخنه اللي هي فيها مشاكل ميه. الوزاره شغاله، مش هتتحل النهارده ولا بكره، ولكن شغالين في ايجاد حلول ووسائل تمويل عشان نحل المشاكل دي. طبعا المشاكل دي بتحصل ليه؟ لان في ناس بتسحب ميه مش حقها، بياخدوا فيها اراضي وضع يد مخالفه، وبالتالي بيجور على اللي هو مستحق الميه. في محاور ثانيه زي مثلا تحليه ميه البحر. تحليه ميه البحر احنا عندنا طموح باذن الله ان هو يبقى في عندنا تكنولوجيا تحليه مصريه في خلال فتره 5 سنين نوصل ان احنا مصر عندها تكنولوجيا بتاعت تحليه ميه. واحنا مهتمين جدا سواء في تحسين نوعيه الميه استخدام تكنولوجيا مصريه علشان نوفر العمله الصعبه، او تحليه ميه البحر برضه باستخدام تكنولوجيا مصريه. تحليه ميه البحر بقى بهدفين، يعني في ابحاث شغاله دلوقتي تحليه ميه البحر بهدف الزراعه، وتحليه ميه البحر بهدف الشرب. دي ليها نوعيه ميه ودي نوعيه ميه ثانيه. في طور البحث ميه الشرب شغاله، في محطات بتنشا اغلبها مستورده. الطموح بتاعنا ان هي المحطات تنتج في مصر، سوق كبير ليها جدا في مصر، وفي سوق كبير خارجي. بس الاول نعمل التكنولوجيا ونتاكد ان هي ناجحه ونعرضها على الناس. الناس لما تيجي تشوف ان التكنولوجيا المصريه شغاله جوه مصر وبتنتج، هيبتدي يقول انا محتاج التكنولوجيا تبقى عندي. هل قطاع بحوث المياه في مصر عند حضراتكم بيعني شأن مشكلات البحث العلمي في مصر بشكل عام، ولا ربما يعني هناك جهات تعاون مع جهات خارجيه بتسد العجز في اي موازنه او؟ هو طبعا هي المعاناه موجوده على طول، بس مش هتبقى حده لينا، يعني مش هتبقى حده لينا. هو زي ما قلت مركز القومي لبحوث المياه هو اللي اشتغلوا على زراعه بعض المحاصيل في فتره قصيره، هم اللي اشتغلوا على اللي هي معالجه ميه الصرف الملوثه باستخدام الاراضي الرطبه. دلوقتي مكلفهم ان هم تبطين الترع، يعني ايجاد تكنولوجيا مصريه لتبطين الترع وهي مليانه عشان نوفر اي هدر في الميه. كل دي حاجات العائد بتاعها مليارات. هم الميزانيه بتاعت مركز بحوث المياه حوالي 50 مليون جنيه في السنه، ده شامل الاجور وشامل الاعمال البحثيه. بس بالرغم من كده في دعم طبعا، في تعاون مع جهات دوليه، جامعات مصريه مع الوزاره. هم الذراع البحثي للوزاره اللي احنا لما بيبقى في مشاكل بنجيبهم علشان يفكروا مع التنفيذيين في حل المشاكل ديت. وفي دور كويس، يعني هو المركز ليه دور وهينمو الدور ده في المستقبل باذن الله. واحد من المحاور الأساسية اللي بيقوم عليها قطاع التخطيط هو توعية المواطن المصري، وعقد العديد من الندوات التثقيفية والتوعوية لتوعية المواطن زي ما قلت مع حضرتك قبل كده، انه يا اما يرشد ازاي يستحدث اساليب للترشيد او يقف او يتوقف عن ممارسات خاطئة. اسمحوا لنا نتابع هذا المقطع لبعض ما تقوم به او يقوم به قطاع التخطيط في وزارة الموارد المائية والري.
زي ما حضراتكم شفتوا دي جهود قطاع التخطيط في وزاره الموارد المائيه والري لتوعيه المواطنين. سياده الوزير يمكن لاحظنا انه كان هناك اطفال مدارس، كان هناك طلبه وشباب ربات منزل فلاحين داخل اراضيهم ايضا. هو في الحقيقه هو مش قطاع التخطيط بس، هي وزاره الموارد المائيه كلها برضه عشان ما نظلمش الناس الثانيه اللي شغاله. قطاع التخطيط دوت مشروع بتاع مرفق البيئه العالمي، بيمول مشروع مرفق البيئه العالمي. في جزء منه توعوي وتعليمي وفي جزء انتاجي، يعني اتعمل زراعه الارز. ممكن اعدل صوره كده بسرعه بس انا حابب انوه عنها. زراعه الارز بالتكثيف وعلى المصاطب دي استهلكت كميات ميه اقل وادت انتاجيه زياده 2 طن في الفدان. وكان في الحصاد بتاع الارز في محافظه البحيره اللي هي او محافظه كفر الشيخ اللي هي المحافظات اللي بتعاني مشكله ميه، والنتيجه بتاعته كانت كويسه. الاول الفلاحين ما كانوش مقتنعين بالفكره لان في تكلفه زياده في الاعداد ليها، مثلا في الفدان 1000 جنيه، بس لما لقى نفسه هيكسب 6000 جنيه قصادها اتعملت على حساب المشروع في الاول، وجم بقيه الناس قالوا لا احنا عايزين التجربه دي تتكرر عندنا. بتعتمد مش على الغمر، بتعتمد على المصاطب، بتستهلك كميات ميه اقل وفي نفس الوقت ودي مهتمين بها جدا في وزاره الموارد المائيه، ان احنا ازاي نستهلك كميات ميه اقل في كل استخداماتنا المائيه. في جزء توعوي طبعا، سواء ورش عمل اتعملت للفلاحين والمستخدمين ومع المجالس المحليه ومع الاطفال في المدارس. الورش العمل دي بقى مستمره على كل الاتجاهات. في وحده الاعلام المائي في الوزاره اللي هي بتنتج الافلام بتاعه التوعيه اللي هي بتذاع في التلفزيون المصري. الافلام دي كلها انتاج ذاتي لشباب وحده الاعلام المائي، هم بعضهم اعلاميين ومعينين في الوزاره وبيعملوا الحاجات دي، لان احنا لما جبنا شركه انتاج عشان تنتج لنا الافلام طلبوا مبالغ 1.5 مليون، فاحنا قلت لهم احنا مش عايزين، يعني ما عندناش موارد ان احنا ندفع 1.5 مليون و2 مليون. الشباب عندنا هم اللي انتجوا الافلام اللي هي بتاعت التوعيه اللي بتذاع دلوقتي والحمد لله. والافكار بقى هي الميزه بيعملوها بايديهم، فالافكار كل فتره بيطلع احسن من اللي قبلها، وكلنا بنفكر مع بعض عشان تطلع افكار كويسه. في التوجيه المائي برضه، التوجيه المائي في الوزاره ده قطاع كبير بيتعاون مع كل الفلاحين، يعني بيعمل روابط المستخدمين للميه، ازاي يديروا الميه بنفسهم، ازاي يوزعوا الميه، ازاي يصينوا المسائي عشان توصل الميه للغيط. كل دي حاجات جهود شغاله في الوزاره يعني. الشتاء على الاعتاب ومواجهه السيول واحد من الملفات اللي حضراتكم بتشتغلوا عليها بشكل جيد، ويمكن كان الرقم اللي انا قريته اتمنى يكون صحيح 236 مليون جنيه تم انفاق على اعمال الصيانه الدوريه، انا هكذا قرات، يعني هل صح المعلومه واخر الجهود اللي حضراتكم قمتوا بيها في هذا الاطار؟ هو طبعا السنه اللي فاتت كان فيه السيول اللي حصلت في الدلتا. هو ببساطه خالص هي كميه الميه، كميه المطره مش مشكله، انما كميه المطر دي هتسقط في قد ايه؟ فاللي حصل ان هي مثلا بدل ما كميه الميه يحصل سقوط ليها في او تتعمل او تنزل في 2 أسبوع 3، نزلت في 3 ايام. نزلت في 3 ايام يعني حوالي 100 مللي. احنا بينزل لنا طول السنه في الساحل الشمالي حوالي 250 مللي، ففي 3 ايام بس نزل 100 مللي، فعملت المشكله اللي حصلت السنه اللي فاتت. طبعا احنا بصينا وراجعنا وشفنا ايه الدروس المستفاده من المشكله ديت. الوزاره عملت خطه عاجله لبعض العمليات والمنشآت وتقويه بعض محطات رفع الميه. الخطه العاجله دي بيمولها صندوق تحيا مصر، يعني حوالي 650 مليون جنيه بالاضافه الى 236 مليون جنيه. ده جزء. طبعا الخطه العاجله مش هتخلص السنه دي، لا ده ممكن هتخلص السنه الجايه. بس بنقول طب احنا لو حصل السيول ديت احنا هيحصل لنا المشكله بتاعت السنه اللي فاتت؟ لا، بنقول باذن الله هتبقى السنه دي هتبقى احسن من السنه اللي فاتت، والسنه الجايه هتبقى احسن من السنه دي لما المشاريع بتاعت الخطه العاجله تخلص. طب احنا عملنا محطات طوارئ، شفنا المحطات الضعيفه، اتعمل صيانات لكل المحطات، اتعمل تطهير للترع والمصارف، اتعملت اصلاح لكل المعدات سواء الحفر اللوادر، اتعمل مخازن في حاله الطوارئ ان يبقى في شكاير رمل جاهزه ومليانه بحيث حتت يحصل فيها ازمات نبتدي ننقل ونعمل جسور بالشكاير. في تدريب في مركز طوارئ في الوزاره شغال على مدار 24 ساعه بحيث ان في اي طوارئ يحصل تحرك سريع. في خطه مواجهه ازمه، في نظام انذار بالفيضان
او بالسيول بقى، نقول نظام انذار بالسيول، انذار مبكر بالسيول، ده بيدي لمبه حمراء قبلها ب3 ايام، بنقول ان هيحصل سيول وكميتها قد ايه وهتسقط فين. النظام ده موجود في الوزاره، مهندسين الوزاره او المتخصصين بقى، لان مش مهندسين بس، لان في ناس ثانيه خريجين كليه علوم متخصصين في الارصاد الجويه شغالين، فانا ما اقدرش اهملهم يعني. شغالين بيشغلوا النظام ده، بحيث ان احنا بنطلع نشره موجوده الصفحه بتاعتها مركز التنبؤ بفضل النيل، وفي برضه بالتوازي معهد اداره الموارد المائيه في مركز بحوث المائيه برضه عنده نظام ثاني، بحيث ان لو ده وقع يبقى الثاني مكمل بيه، او لو حصل تناقض في البيانات يبقى يقدروا نشوف انهي الادق. فاحنا عندنا كذا مصدر. خطه الطوارئ اتعمل سيناريو ازمه ان احنا افترضنا، عملنا ازمه افتراضيه خلال مثلا شهرين فاتوا. الازمه الافتراضيه دي بنقول ادي الازمه هتحصل، محطه افتراض مثلا محطه من محطات الرفع هتقف، طيب مصادر الكهرباء اللي جايه لها منين؟ ازاي هنشغل المولد الاحتياطي؟ ازاي المعدات تتحرك علشان واماكن تحركها الفتره اللي توصل فيها قد ايه؟ طب مين مسؤول عن ايه وامتى؟ كل ده متحدد بارقام تليفونات. طبعا جزء شغال في الكلام دوت المحافظين، ليهم جزء يعني ليهم دور كبير قوي في الموضوع دوت، وهو اللي بيدير الازمه جوه المحافظه. في تعاون مع كافه المحافظات اللي هي اتعرضت السنه اللي فاتت لازمه المطر. جزء من الاجراءات باذن الله لو حسينا ان كميات المطره اعلى من اللازم هيحصل تخفيض لكميات مياه الشرب اللي بتوصل، بحيث ان احنا الصرف الصحي كميه الصرف الصحي تقل، وبالتالي يبقى في قدره استيعابيه لميه المطر اللي ممكن تخش في نظام الصرف. كل دي اجراءات الكل مذاكرها، وبعد كده بقى يعني التوفيق بيبقى بتاع ربنا، بس في جاهزيه احسن بكتير قوي من السنه اللي فاتت. سيد رئيس اسمح لنا بس مداخله هاتفيه من استاذ متولي من كفر الشكر اليوبيه. اتفضل يا فندم. صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. الخير عليكم وعلى الدكتور محمد عبدالعاطى. وليا سؤال بس عند حضرتك. السقف المغطى في قريه اسمها كفر عز غنيم تبع كفر شكر. قريه كفر عز غنيم تبع كفر شكر، السقف المغطى اتسد تماما، وبقت الارض ما بقتش فيها زراعه خالص، لا بقت تزرع ولا بقى ناخد منها زراعه نهائي. الحاجه الثانيه بقى بستاذن سياده الوزير ان ليه ما نقعد منعنا من الرز، مع ان الرز بيغسل الارض بيخليها تزرع. زراعه الرز بتغسل الارض بتخليها تزرع، فرجعنا يعني سنه وسنه، لان الارض ما بقتش تزرع خالص عندنا، والصرف المغطى عندنا اتسد تماما، فبنلاقي يعني خلينا يغير لنا الشبكه بالكامل. الشبكه اتغيرت في كفر عز غنيم تبع مركز كفر شكر. شكرا ليك يا استاذ متولي من كفر الشكر اليوبيه. وخلاص هو كده انا متهيألي رئيس هيئه الصرف الدكتور عصام بيتفرج على الحلقه، ولو ما اتفرجش هيبلغوه، هيبقى في اجراء في القريه ديت. بالنسبه للارز زي ما قلت احنا بنوفر ميه، في استهلاك كتير للميه، احنا بنحطها في الاماكن اللي لازم نزرع فيها ارز عشان نقاوم تداخل ميه البحر مع الميه الجوفيه. احنا عايزين نوفر اكبر كميه ميه توفي كل الاحتياجات بتاعت مصر كلها. طب حكي لنا عن خطة الوزارة لمواجهة السيول، ماذا بشأن حماية الشواطئ؟ حماية الشواطئ برضو احنا عارفين التغيرات المناخية دي هتأثر ان القطب المتجمد الشمالي لما درجة الحرارة هتزيد التلج هيسيح، وبالتالي انا بكلم ببساطه عشان الناس تبقى فاهمه، لما التلج هيحصل ذوبان للجليد منسوب البحر المتوسط هيعلى، لما منسوب البحر المتوسط هيعلى هيأثر على بعض الاراضي المنخفضه، من ضمنها بعض الاراضي في مصر. دي سيناريوهات التغيرات المناخيه في خلال 100 سنه جايه. طيب احنا هنسكت؟ لا مش هنسكت. بالنسبه لنا ديت احنا عارفين الاماكن المنخفضه فين، اتعملت سيناريوهات في الوزاره بارتفاع منسوب سطح البحر، انهي اماكن ممكن تتغرق وتغمر بالميه، ابتدينا نشتغل عليها. يعني حديثا مثلا في خليج ابو قير في اسكندريه من حوالي شهر رحنا وافتتحنا احد التوسعات ديت، احد الاعمال اللي هي بتاعت حمايه الشواطئ ديت تكلفت عده ملايين، ولكن وفرت انا باسعار النهارده بقى مش اسعار الشهر اللي فات، ممكن توفرت 50 مليار جنيه. ليه؟ في محطات كهرباء، في منشآت حساسه، في املاك بتاعت مواطنين، في عمارات، مباني سكنيه، كل دي كانت هتتغرق وكانت بتتغرق في بعض النوات. الحمد لله حصل حمايه كامله ليها، واحنا شغالين في اعمال الحمايه سواء في ساحل رشيد او في كل مصر، بحيث باذن الله خطط خمسيه ونبقى جاهزين ان احنا ما نفاجئش. دايما مش عايزين نبقى سياسه رد الفعل، ولكن التنبؤ بالحدث
واخذ الاجراءات اللازمه علشان نتعامل مع الحدث دوت، واحنا شغالين فيه، والدوله على قدر الامكان بتدعمنا في هذا المجال بالتمويل طبعا زي ما بقول. يمكن بيدخل في اطار حضرتك بتذكره في انه تحسبا لاي ازمات وغيره تحسين كفاءه القناطر الموجوده، ويمكن كان من ابرز المشروعات مؤخرا كان انشاء قناطر اسيوط الجديده، هل تلقي لنا نظره سريعه على هذا المشروع؟ طيب احنا قبل ما اتكلم على قناطر اسيوط احب اقول ان اغلب القناطر بتاعتنا اتبنت في عهد محمد علي، يعني من 150 200 سنه، فعمرها قديم. في خطه استراتيجيه بنراجع كل المنشآت على النيل، بيتعمل قاعده بيانات بيتحط فيها عمر المنشأ، منشأ قد ايه، اهم العيوب اهم المشاكل، من ضمنها احنا غيرنا عملنا قناطر حسنى، وبعديها قناطر ناجي حمادي، وبعد كده في قناطر اسيوط دلوقتي بيعاد تأهيلها. طبعا احنا بنقارن، لو احنا دعمنا القناطر القديمه هتكلفنا كام، ولو عملنا قنطره جديده مشروع جديد هيكلفنا كام، بنقارن التكلفه، لو لقينا الفرق بسيط يبقى نروح للجديد. طب الجديد الفرق بينه وبين القديم ايه؟ القديم ما كانش بيولد كهرباء، الجديده بتولد 100 ميجا كهرباء، فيها نظام تحكم كامل اسكادا سيستم. مع قناطر اسيوط لقينا ان قناطر الابراهيميه محتاجه تدعيم، دعمناها، مش محتاج ان احنا نستبدلها. الكلام دوت اشتغل ان شاء الله في مراحل الافتتاح بتاعت القناطر ديت، هتبتدي في شهر 4 اللي جاي، هتنتهي المراحل بقى التشغيل الكامل بعد التجارب وبعد كافه الانشاءات ما تنتهي والتسليم في 1/9/2017 باذن الله. طيب نشوف مع حضراتكم هذا المقطع او هذا الفيديو الخاص بقناطر اسيوط الجديده. مرة ثانية عودة إلى ضيف صباح الخير يا مصر هذا الصباح دكتور محمد عبدالعاطى وزير الموارد المائية والري. يمكن في الفترة الأخيرة لاحظنا تطور كبير وتطوير أعمال تطوير على كورنيش النيل منشأ أهل مصر في كل حاجة الحقيقة يعني، وأصبح أكثر تنظيما وأكثر أمانا وأكثر قدرة حتى توفيرا للمواطن هو يستمتع بالبنوس والاستمتاع بنهر النيل. بالظبط، هو طبعا هدفنا المواطن. انا يعني كنت اتضايق جدا ان انا مش يعني لما بنسافر بره بنلاقي الممشى متاح لكل اهل
البلد هنا في مصر كان اللي متاح له ان هو يستمتع او يبقى مستمتع بالنيل اللي هو معاه فلوس علشان يقعد في احد السفن العائمه او في المراكب ويدفع. فلا، ده النيل ده حق لكل الناس. احنا لما بنعمل ازالات او بنعاقب المخالفين لازم في نفس الوقت احنا شايفين ان الحامل النيل هو شعب مصر، اهل مصر كلهم. فعشان اهل مصر يبقوا حامين النيل لازم يتعمل ممشى. الممشى ده هيبقى حرم لن يسمح بعد كده الناس كلها بتستمتع بالممشى دوت، فبالتالي هي اكتر ناس هتدافع عنه وهتمنع التعديات عليه. ابتدينا بمنطقه تجريبيه قصاد التلفزيون هنا وماشيين باذن الله بحيث ان احنا طموحنا ان احنا نوصل للقناطر بالنسبه للقاهره الكبرى، يعني القناطر شمالا ولحد حلوان جنوبا. طبعا الحاجات اللي بتتعمل تطوعيه، بعض رجال الاعمال وبعض المنشات اللي على النيل، الهيئات اللي على النيل بتساهم في الانشاءات ديت. النموذج ده باذن الله هيعمم في كل محافظات مصر، يعني مش هيبقى قاصر على القاهره وحدها، ولكن انا نفسي من اسوان لاسكندريه، ده الطموح الكبير بقى، من اسوان لاسكندريه رايح جاي يبقى الممشى ده لكل مصر. حلم ان احنا ولازم نحلم حلم كبير علشان نشتغل عليه. يبقى من اسوان لاسكندريه في ممشى واحد كل الناس يستمتعوا بالنيل، يبقوا قريبين من النيل، يحافظوا عليه. ده الهدف الاساسي منه. معنا مداخله هاتفيه اخرى من دكتور عبدالعاطى من الدقهليه. صباح الخير يا فندم، اتفضل. صباح الخير يا فندم. دكتور معاطي قشطه، استاذ بمركز البحوث الزراعيه. انا بعرض مشكله على سياده الوزير بتحصل من وقت لاخر، وهو التاخر في ميعاد مناوبه الري، ودي اللي حصلت السنه اللي فاتت، وحصلت مشاكل انا بقولها معلش بتواضع لدرجه الكارثه. ان السنه اللي فاتت دايما الناس بتعالج المحاصيل الشتويه بتحصل مبكرا، والناس بتبدا في زراعه المحاصيل الصيفيه بدري، وبتبدا منها رز. الناس عايزه تزرعه في شهر 4 وشهر 5. وزاره الموارد المائيه بتتاخر في اطلاق الميه اللي هي للمناوبات الصيفيه. كان نتيجه كده ان مساحات مهوله مئات الالاف من الافدنه دمرت لان اتقطعت الميه، في حين وزاره الموارد المائيه بتبدا بالتدريج ابتداء من شهر 5 الكميه تكمل الزراعات اللي بدات مبكرا. ومش عايزين نوصل للحد اللي هم بيوصلوا فيه 240 مليون متر في اليوم. مساحات مهوله سياده الوزير ماتت ثم اعيدت زراعتها، يبقى اهدرنا الميه اللي استخدمت في الاول. والنقطه الثانيه الناحيه الفنيه، الزراعات المبكره من الرز، وانا بكلمها كباحث في مركز البحوث الزراعيه، بتوفر 30% لو زرعت في شهر 5. شهر 6 بترتفع درجه الحراره والناس بتنتظر الوزاره لما تسيب لها الميه بتجف في الارض، فبتبقى الريه اللي بنسميها صفيه الشرائي بتكون الضعف. يبقى اذا هذا التاخير بيؤدي الى اهدار كميه ضخمه من الميه، والتاخير يؤدي الى ضعف المحصول. نقطه ثانيه بعد اعقاد هذه السنه اللي فاتت، وزاره الموارد المائيه اطلقت الميه بطريقه اهدر فيها كميه مهوله، كانت بتسبب، وانا مصوره سعادتك لو حابب ابعت لك الفيديو، في عده اماكن كانت بتسبب مشاكل في الصرف. وتيجي في وقت الزراعه بتنقطع الميه. سياسه الترشيد ابدا بالتدريج واعرف المواعيد المظبوطه، وبلاش ان انا اقطع الميه خالص. واحنا لو عملنا بالسياسه ده انا متاكد 30% من احتياجات البيئه المغرومه هتقل. اتفضل يا دكتور. شكرا لحضرتك يا دكتور. ست وزير التعليق لحضرتك. طبعا انا قلت في الاول التعديات بتعمل اختناق في الشبكه، وبالتالي ما بتوصلش الميه لمستحقيها. احنا بنطلب كميات الميه في مواعيدها بالكميات المطلوبه. طبعا انا لو اطلقت مثلا ازيد من 250 مليون متر مكعب في اليوم هتغرق اراضي وهتبوظ اماكن ومش هتوفر ميه، مش هتوصل لنهايات الشبكه. ده جزء. الجزء الثاني التعديات بقى. التعديات يعني مثلا الناس بيبقى مصرح لها زراعه ارز بتزرع، وناس مش مصرح لها بتتعدى وتزرع، فبيحصل سحب للميه. عشان كده بنقول الناس مهم جدا تبقى هي الرقيب على استخدامات الموارد المائيه ويبلغوا عن المخالفين. احنا مش هنحط مهندس ولا عامل ولا فني على كل متر، ولا الشرطه هتعرف تحط على كل متر، ولكن الشعب هو المراقب ويبلغنا. انا فاتح تليفوني 24 ساعه وفاتح وسائل التواصل الاجتماعي، بتوصل لي شكاوى كتير جدا بتتحل في ساعتها، بيتاخد فيها اجراءات. لما يبقى في مشكله نتعامل معاها، بس يبقى في وعي
ان احنا اي حد بيتعدى بياخد ميه مش حقه بتاثر على بقيه السيستم، انما انا مش هقدر، انا عندي حصه محدوده وعندي السعه بتاعت الشبكه محدوده، وبالتالي ولا هقدر اتعدى الحصه ولا هقدر اطلق ساعات زياده هتغرق اراضي ثانيه ما لهمش ذنب ان هم يغرقوا، ولكن الطمع بتاع بعض الناس اللي هم زرعوا كميات مساحات ارز مخالفه العام الماضي كثيره اثرت على استخدامات المياه. بس الحمد لله كافه الاحتياجات وفيت بدرجه كبيره باقل خسائر. انا مش هنكر ان لا في بعض المشاكل، في مشاكل والمشاكل دي طبيعيه، لازم يبقى عندنا وعي ان احنا كلنا زي ما تكاتف ان احنا نحل المشاكل دي. يمكن وقتي انتهى، ولكن لا يمكن ابدا ان ننهي اللقاء من دون الحديث عن سد النهضه. الى اين وصلنا؟ هل نحن في مرحله مطمئنه بعد توقيع عقد المكتب الاستشاري؟ الى اين نحن ذاهبون؟ هو ببساطه خالص احنا كان في لجنه اولانيه، اللجنه ديت خلصت ان هي في دراسات ناقصه، الدول تفاوضت على اللجنه الثانيه اللي هي في دراستين ناقصين. الدراستين دولت اتفقت الدول ان احنا هنجيب شركه استشاريه دوليه عشان تعمل الدراستين دولت. حصل تفاوض صعود وهبوط وجدل في موضوع الاتفاق على شروط المرجعيه وعلى اسم الاستشاري. اتفقنا وقعنا العقد. احنا دلوقتي في مرحله ان الدول بتدفع انصبتها في تكلفه الدراسه الاستشاريه. مصر حولت الفلوس الاسبوع الماضي، باذن الله خلاص يعني كده الموضوع هيبقى ماشي في طور تنفيذ الدراسه. نامل باذن الله ان هي الدراسه تخلص في خلال 11 شهر في اطار عام بيحكمنا اللي هو اعلان المبادئ اللي وقعه الرؤساء الثلاثه. اعلان المبادئ ده بيحدد اطار عام للمراحل المختلفه، المرحله الاولى منها عمل الدراسه، مرحله تليها التفاوض على نتائج الدراسه ديت وتحويلها الى اتفاقيه بين الدول. انا بقول توقيع العقد والدراسه دي كلها خطوات، ولكن باذن الله هيبقى مش هنقدر نقول ان هي انجاز. الانجاز باذن الله لما يبقى كلنا نوقع اتفاقيه لتشغيل وملء واداره السد بالتناغم مع السدود الثانيه، وبالتالي هتبقى في صالح الجميع وليس في صالح طرف عن طرف اخر. في نهاية هذا اللقاء لا يسعنا إلا أن نشكر بالطبع سيادة الوزير الدكتور محمد عبدالعاطى وزير الموارد المائية والري. شكرا لوجود حضرتك الكريم معنا في صباح الخير وكل هذه الإيضاحات وكل هذه التفاصيل الخاصة بالأمن المائي لمصر. مشاهدينا بنشكر حضراتكم على متابعتكم الكريمة. كنا معكم على مدار 3 ساعات أنا ودينا إنديل ومحمد حسان وهلا محفوظ في استوديو الأخبار. بكرة حلقة جديدة إن شاء الله من صباح الخير يا مصر. جمعة مباركة.